نداء للجمعيات، للمنظمات، للمحسنين. عمي عبد القادر مسكين هو مريض، داير زوج عمليات. المراة ديالو عندها الكوات، مريضه، وعندهم زوج دراري، واحد غايب وواحد مسكين مريض، عايشين حياة بدائيه. راكم تشوفوا هكذا كيفاش راهو عمي عبد القادر. الدار تكسر عندنا. وري لهم الحاجه، وري لهم كوزينه، وري لهم. كسرت الانترنت، هاي تكسر من هيك. نطيب البدرة بدقلبي من شيشة شيشة مثقوبة كاع مكسرة شي من يدير قليلو. ان شاء الله فيها خير الحاجه، ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله وكسر خيركم. ان شاء الله احنا ان شاء الله احنا نقوموا بالواجب، ان شاء الله احنا واصلين. ان شاء الله. هكذا عمي عبد القادر. خاوتنا جميع اللي عنده باباه توفى ربي يرحمه، صدق عليها وليد. جميع انسان راهو حب يزكي، ها وليد الزكاة. راكم تشوفوا الحالة اللي راهي فيها، يعني يعجز اللسان عن التعبير ولا الصورة تعبر. بلا ما نقول لكم محسنين، toujours نقول لكم نحشموكم، نزيدوا نشوفوا مع عمي عبد القادر ان شاء الله وفيها خير. ان شاء الله.